السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي الأصدقاء في حلقة جديدة من حلقات الصيد والمصيد على قناة محمد عبد القادر عبد العزيز على اليوتيوب. ما تنسوش، بذكركم دايما قبل كل فيديو فيه معانا قناة بندعمها. القناة ديت بسيب لكم الرابط بتاعها في أول تعليق مثبت وفي وصف مقطع الفيديو. اللي عنده قناة عاوز يدعمها، قناة صغيرة، يتواصل معانا على الواتساب بتاعي موجود في لمحة أو وصف القناة، وصف مقطع الفيديو في أول تعليق مثبت إن شاء الله. ودايما برفع لكم الفيديو. ممكن ما يكونش فيه لسه معانا قناة ندعمها، فبسيب الايه اول تعليق مثبت ما بعملوش لغاية ما يجي لنا قناة ونحطها ان شاء الله. ولو نسيت وما حطيتلكوش رابط القناة ذكرونا ارجوكم، علشان ابقى عارف ان المقطع دهوت، لان برفع مقاطع كتيرة، ابقى عارف ان هو مفيش فيه قناة بندعمها فيه، فاحط فيه ايه قناة. وما تنسوش برضه تدعمونا احنا الاخرين، واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم اشعارات بمقاطع الفيديو الجديده. وخليكم معايا علشان نشوف الحصيله. كل يوم بنزل لكم مقطع فيديو تقريبا الساعه 7 مساء، بيبقى الحصيله بتاعه الصيد بتاع اليوم او يومين على بعض، على حسب يعني. الصيد هنا على السطح بتاع البيت، وعلى سطح المكنه بتاعه الطحين اللي احنا عاملين عليها مصايد وفق الخناق دي. الحصيله النهارده بالشبكه الهوائيه، ماسكه طائر يمامي. طبعا علشان الطائر ما يطيرش وما نقطعش الشبكة بنمسكه من رجليه اول حاجة، بحيث لو اتسلك ما يطيرش مننا. في بعض الاشخاص كانوا بيسألون عن الوان اليمام. الالوان بتاعة اليمام بتختلف، في كذا لون مش لون واحد تقريبا، بيكون على حسب المرحلة العمرية بتاعة الطائر، لونه بيتغير مع المراحل العمرية. في البداية في الزغاليل بيبقى لونه بني فاتح، بعد كده الدرجة ديت يعني دي لسه ما كملتش 6 شهور، بعد كده بيبقى لونه احمر طوبي، احمر غامق حناوي، بتبقى لونها احمر حناوي. كل لونها بيكون نفس لون شايفين لون الدماغ كده، او لون الصدر، او لون الصدر كده بيبقى احمر غامق كده. هوريكم مثلا، بصوا اللي تحت ده ايه، مش هينفع ليه. احط ديت الاول، بصوا يا جماعه، ده كله زغاليل الاول، مفيهوش حاجه كبيره، لان احنا في موسم التزاوج والكبير بنطيره. وسبحان الله نادر جدا اما بنمسك يمامية كبيرة في موسم التزاوج، اللي هي من فصول الربيع ومن قبل فصول الربيع بشوية، 15/4 15/7 كده. شايفين اللون بتاعها عامل ازاي؟ بص الالوان، الوانها كلها فاتحة، وبالذات دي اللي هو البني الفاتح اللي قلتلكوا عليه، ودي اللي تحت ده، بصوا، واللي فرح. شايفين في اختلاف في الالوان.
كل ما بتكبر بقى هبقى اصور لكم برضو اليمام الكبير اللي هو الاحمر الطوبي لو وقع معانا حاجه. والعينين، لون العينين برضو في بيكون لون عينيها بني فاتح، البؤبؤ اللي في عينيها في دوران حواليه كده بيبقى لونه بني فاتح، وفيه اللون بيبقى ابكم غامق شويه. هما درجتين من اللون في العينين اللي قابلوني بصراحه، وكنت مصورهم والله في مقطع فيديو ولكن مش متذكره قوي، بس نقابلني ان شاء الله برضه هوريكم الفرق. الشبكه مدلدله من هنا بس بتبقى ظاهره ان مفيهاش حاجه، بس هي مدلدله. اوه، سؤال السمك الجميل او عروس البستان ماسك في الشبكه ومش باين. هو طبعا بيعض ولكن عضته غير مؤذيه، بس طبعا داخل. نحاول بقى نجيبه من الجيب بتاعه، المكان اللي داخل منه. دقيقة واحدة نسلكه. ودي كانت حصيلة النهاردة. صيد السمك ده يا جماعة لو داخل في الناحية اللي فيها شمس ديت كان زمان الشمس خبطته ومات. يعني لو داخل من هناك وخد الشبكة وجه وقع هنا كده في ريح السور والشمس خبطته من الصبح للظهر يموت، لأن الشمس بتكون طالعة في الاتجاه ده الصبح. إنما الحمد لله هو واقع في الناحية التانية ورا السور. اللي بيموت بقى ورا السور بقى لما يتمسك الظهر والشمس تضرب فيه من الناحية ديت اللي هي الناحية الغربية. طياره بقى بعيد عن الشبكة، عايزين نسقيه شوية معدن بقى. مية سخنة. أي طار بنمسكه بيكون طبعا متفرهد وتعبان، فبنحطه بنقاره كده في المية بحيث ان هو يشرب. لو عطشان بيشرب، مش عطشان ما بيشربش، بس شكله مش عطشان. اوه لا، على الشبكة انا طالع له بره علشان يطير بره، مصمم يعدي من هنا. هو باين عشه او منطقته تقريبا في الاتجاه ده، ولذلك حتى هو كان ممسوك في الشبكة في الناحية اللي هناك دي. فطالما هو مصمم بقى نعديه هنا. بص، يلا مع السلامة. ها، كمل يا عم يلا. بعد ما شفنا مقطع الفيديو الجميل دوت، ما تنسوش القناة اللي بندعمها هتلاقوها زي ما قلت لكم في اول تعليق مثبت او وصف مقطع الفيديو. وما تنسوش تدعمونا احنا الاخرين باشتراك في القناة وفعلوا الجرس علشان يوصلكم اشعارات منا بكل ما هو جديد. واللي عاوز اي حاجة اي سؤال اكتبه في تعليق او تواصل معايا على 002 010 13 19 82 67. ده رقم الواتساب بتاعي. 002 ده للي خارج مصر، من داخل مصر 010 على طول طبعا. بذكر انا المفتاح لان في ناس بيحاولوا يتواصلوا معايا من خارج مصر. واستودعكم الله.